السلام عليكم، وكمان من قناة أو بي جي كمان. اليوم رجعنا لكم فيديو جديد اليوم موضوعنا عن رح نعمل جولة بغرفة العصافير. طبعا قبل ما نبدأ لا تنسوا تعطونا اللايك والشير والكومنت وتحطوا سبسكرايب لأن قربنا نوصل ل50 مشترك. خلوكم على الفيديو. نبلش بعصافير اللي اسمهم فينك. زي ما انتم شايفين عصافير فينك نزلت عنهم معلومات بالفيديو. برضه بيضة وخربت نزلت عنهم. الذكر الأسود هذا الذكر. ايه؟ هذا الذكر. هاي الأنثى. الأنثى. هذا الشنطة. الدور الثاني. الذكر بعض هلا فرجيكم كيف. هذا؟ طلع كيف. إذا بتفتح له جناحه بعض. لا تشوف. طولهم إياه. إيش لك بعض عظمي. طوله بسرعة. طلع لهم إياه. إيش مسحة هذا؟ زوار تمام. هذا تمام. هلا طول اللي بعده. وهذا الثاني. هي ايش هذا؟ هذا عصفور نوع كناري. طبعا الجميع بيعرفه. بس هذا فرخ بعضوا هم. أنا أفرجيكم كيف. طلع كيف بيفتح. طلعت أمه. بس هداك البعض أخطر. حتى أنور. لا يا زلمة. هذا متميز بلونه. طلع لونه. هلا خلينا نروح للعصفور الثاني. هينا وصلنا العصفور ايش؟ رابع. ايه؟ الرابع. هينا انتوا شايفينهم هدول الأخضر بعضه. ايوه عشان هلا بطولها. بعضهم هلا افرجيكم كيف. في طريقة عشان ينمسك فيهم. هلا افرجيكم كيف ايش هي الطريقة. في طريقة عشان تمسكوهم. هلا شوف. والله لا اطول. امسك. طلع هدول العالم. في طريقة عشان امسكه بقدرش امسكه. طلع شايف. ليش امسكه فيه؟ ايوه شايف. عضني اخ. زين يا زلمه. ايش؟ عضني. بدك تطمن؟ لا خلاص هيهم فرجيهم كيف منظره. طلع عضته بسيطة. لو وقفتها لو خليته يعض مش مبين. مش مبينة. خليته يعض لو خليته تكمل كان روحت فيها. هلا خليكم بس. العصفور الخامس. الخامس. طبعا رجعنا لكم بالعصافير الخامسين. هذول عصافير حساسية زي ما انتم شايفين. وهذا بعد هذا بنقر شوي. هذا ابو غرة. والله بنقر. حط ايدك. وين؟ لا هي اخ والله. استنى. زي ما كل عصافير صار يعضوا. فرجيهم غرته. طلع غرته انت. ابو غرة ولك.
عندك هذا الذكر مثل ما انتم شايفين. هلا بتقول الانثى، الانثى بتعض اكثر مني. القرقر بوجع الشارع. بعرف. اللي عني. الانثى بتعض طلع، بس هذول بقرقروا ما بيعملوش شيء والله. في طريقة فرجيهم عصافير الحب اللوف بيرد هدول. في هدول العصافير في طريقة انهم عم يمسكهم. هلا افرجيكم على هذا العصفور، طلع جناحه هذا هي بس تمسكون الجنة. عادي. سنو صور. طبعا وصلنا للعصفور الثالث، وهذا نفس هذاك بس هذا بيعض اكثر. خليه يعض. طلع هذا من قرب، صبروا من قرب. طلع من قرب وراه. امسك هاي اصور من قرب. شفتوه؟ شفت؟ لا طلع. وهل كيف بياكل لو تشوف على الكاميرا. لا ايوه بعض هذا طلع اصلي. كيف في دم؟ وين؟ لازم مش دم. اكل منزل فيه. خليكم معنا للعصفور الرابع. هنا وصلنا للعصفور ايش؟ رابع. ايه؟ الرابع. هنا انتم شايفينهم هدول لاف بيرد. بعضه. ايوه عشان هلا بطولها بعضهم. هلا افرجيكم كيف في طريقة عشان يمسكوا. هلا افرجيكم كيف ايش هي الطريقة. في طريقة عشان تمسكوهم. هلا شوف. والله لا اطول. امسك. طلع هدول العالم. في طريقة عشان امسكه، بقدرش امسكه. طلع شايف. بداش امسكه فيه. ايوه شايف. عضني. اخ زين يا زلمه. ايش؟ عضني. بدك تطمن؟ لا خلاص هيو مفرجيهم كيف منظره. طلع عضته بسيطة. لو وقفتها، لو خليته يعض مش مبينة. خليته يعض، لو خليته تكمل كان روحت فيها. هلا خليك عم العصفور خالص. شايفين هذا بابا غلوري. حطيناه احنا بقفص. حطينا له أشجار. قفص كبير. خليكم معنا على الحيوان. وهذول السمك هم كانوا 8 وهلا 5 ماتوا 3 وضل 2 برتقاليين كبار و3 بيض صغار وبس. هذول عم يطلعوا مزينين.